تأتي هذه مبادرة تنظيم مسابقة في تجويد القرآن الكريم لفائدة مختلف دور تحفيظ القرآن الكريم بتطوان في إطار هذه الأنشطة الرمضانية التي نسأل الله عز وجل أن نكون قد وفقنا فيها. حري بكل عاقل يحب الخير لنفسه في الدنيا والآخرة أن يعتني بهذا القرآن حتى يتحقق له الأجر الذي ثبت عند النبي عليه الصلاة والسلام في قوله: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. فكل من يعتني بأهل القرآن سواء عناية قريبة أو بعيدة فإن له هذا الوعد قل أو كثر. لا شك أن هذا الجهد هو يدخل ضمن تعظيمهم لكتاب الله جل وعلا، ولا شك أن تعظيم القرآن ووضعه واستقبال الطلبة وأن تمر هذه المسابقة في هذا الأجواء لا بد أنه يكسب أو يعطي انطباعا في قلوب المتسابقين على تعظيم هذه الأمة للقرآن. فقد استمتعت وأنا أقيم أداء المتسابقين من جمال التلاوات وحسن الأداء، ولله الحمد فقد شهدت هذه المسابقة تنافسا كبيرا بين المشاركين، وهذا من أهم أهداف المسابقة: إيجاد التنافس في تجويد وإتقان القرآن الكريم. وأكيد أنه لا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزيل للسيد نقيب هيئة المحامين بتطوان الأستاذ محمد مرتضى درجاج، والسيدات والسادة أعضاء مجلس الهيئة على دعمهم لأنشطة جمعية المحامين الشعب بتطوان وتسخيرهم لها كافة وسائل اللوجستيكية والدعم سواء المادي أو المعنوي لإنجاح أنشطتها. فكامل الشكر والتقدير لهم فردا وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله.